كل عام les marques تاع ال e-commerce في الجزائر يحطوا الملاير على ال ads، وتلقى شركات واحد اخرين في ال B2B يصرفوا قل من 10% واش يصرفوا les commerçants ويدخلوا 12 client برك، وتلقاهم يدخلوا un chiffre d'affaires incomparable، bénéfice بزاف كبير. خليني نعطيك الحساب اللي حتى واحد ما راهو يهضر عليه. Une boutique en ligne تبيع un produit ب 500,000، لازم لها 200 clients باش تلحق ل 100 مليون سنتيم. بصح شركة B2B تبيع service ب 50 مليون، donc لازم لها deux clients برك باش توصل ل 100 مليون. شكون اللي حيقدر يدي valeur كتر من ال lead الواحد؟ ال store اللي راهو يجري مور 200 بنادم ولا الشركة ال B2B اللي يسحقوا غير زوج؟ وزيد الحاجة اللي vraiment تفرق هاد ال client B2B على ال B2C، c'est que ال client B2B حيسيني معاك contrat اللي تقدر يريح معاك شهر، شهرين، عام، وين يقدر يولي يدخل لك 200، 300، 500 مليون وممكن اكثر، وهذه نعيطوا لها lifetime value. وفي ال B2B ال lifetime value تاع client واحد حيكسر كاع واش يقدر يدخل لك client واحد في ال e-commerce. في ال e-commerce lifetime value moyen كل client هي 800,000. الشركة B2B lifetime value تاعها moyen تاع client واحد هي 120 مليون سنتيم، و bien sûr تتبدل على حساب l'industrie. Donc علاش في الجزائر مازال نشوفوا شركات B2B يقول لك ال marketing digital ماشي لينا؟ Tout simplement parce que حتى واحد ما ورا لهم هذا الحساب وما ورا لهم واش يقدروا يربحوا برك كي انفيستيو في ال marketing digital par rapport ال e-commerce. ال marketing digital في ال B2B ماشي باش تجيب des likes، ماشي باش تجيب des commentaires ولا باش تولي viral. ال marketing digital في ال B2B هو tout simplement تخلق un système اللي يجيب لك زوج ولا ثلاثة شركات qualifiées يقولوا لك رانا هنا حابين نخدموا معاك. وكي يكون client واحد ال lifetime value تاعو تسوى 50 مليون، ما راحش تسحق مليون follower، راح تسحق un système اللي يجيب لك des prospects qualifiés. Donc قبل ما تقول ال marketing digital ما يمشيش في ال domaine تاعك، دير هاد الحاجة: احسب شحال lifetime value تاع ال client تاعك، الرقم راح يشوكيك. واذا راك حاب تعرف كيف الشركة في الجزائر تقدر تبني هاد ال système اللي يجينيري لها des prospects qualifiés، ما عليك غير تابوني وتسناني في les vidéos الجايين. سلام.